بسم الله. بصوا يا حبايبي من جوه عامله ازاي، مستوي تمام التمام. بس يا حبايبي ما تستعجلوش عليها في السوا. بسم الله. نخرط الجبنه بالشكل ده كده اهو. الجبنه طبعا طريه ما شاء الله عليها لانها طازه. حبايبي الحلوين، السلام عليكم، ورجعت لكم تاني بفيديو جديد من مطبخ ماما الاقتصادي. ان شاء الله يا حبايبي النهارده نعمل الجبنه الروم مع بعض عشان حبيبتي عروسه البحر اللي طلبتها. حاضر من عيني، النهارده هعمل لها الجبنه وانزلها لها ان شاء الله. تعالوا يا حبايبي نشوف ايه اسهل طريقه للجبنه الرومي. مكونات سهله وبسيطه وكل حاجه موجوده عندنا في البيت ما شاء الله. تعالوا نبدا مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه يا حبايبي هنا عندي 3 صفار بيضه، صفار بس يا حبايبي مفيهوش بياض، خالي من البياض. 4 مثلثات جبنه، معلقه ملح صغيره، نص كوبايه نشا، كوبايه لبن لبن بودره، كوبايه زيت نظيف، زيت ذره او زيت عباد مفيش مشاكل، الاتنين نضاف، كوبايه ميه. بس كده يا حبايبي، ده كل المكونات بتاعت الجبنه الرومي بتاعتنا. تعالوا نشوف اول خطوه يا حبايبي هنعمل ايه في الخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. هبدا بالزيت يا حبايبي الاول. بسم الله. يبقى الزيت يا حبايبي والميه. بسم الله. هضرب الزيت والميه مع بعض يا حبايبي لغايه ما يعملوا معايا رغوه كده. بسم الله. دلوقتي يا حبايبي هحط الصفار البيض. بسم الله. وكمان معلقه الملح يا حبايبي هي بعد الصفار. هبدأ اضرب مرة تانية. هنا هنزل بمكعبات الجبنة، 4 مكعبات يا حبايبي هم. بسم الله. جبنة النستون. بسم الله. دلوقتي يا حبايبي هنزل بنص كوباية النشا، نص كوباية النشا يا حبايبي هم. بسم الله. هنزل باللبن يا حبايبي كده. بسم الله. بعد ما حطيت اللبن يا حبايبي هضرب فيه لمدة 5 دقايق بالظبط متواصلة علشان ياخد قوام كريمي معايا، لان الجبنة بتاعتنا دي هتتطبخ. بعد ما هصفيها من الشفشة الخلاط كده هرفعها على النار. خلاص يا حبايبي كده. بسم الله. ارفع بس حدة الخلاط كده. معايا الحله اللي هنطبخ فيها الجبنه بتاعتنا اهو، حله على قد الكميه اللي انا عاملاها. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين يا حبايبي القوام بتاعه كريمي كده. بسم الله. انزل المقدار بتاعه كويس بالشكل ده كده. دلوقتي يا حبايبي انا حاطه حله هنا على النار، ابتدت تغلي فيها الميه. ممكن تغلي في كاتل وتصب فيها عادي، بس كده كده هنرفعها على البوتاجاز وهنولع عليها النار لان الجبنه بتاعتنا هتطبخ. هغطي الحله بتاعتي ديت كده بغطاها. لازم يا حبايبي كميه الميه اللي انا حطاها هنا تغطي مستوى الجبنه بتاعي هنا، يعني ما تبقاش ناقصه الحله ناقصه معايا. الميه دي تبقى بقعر دي مثلا كده، الجبنه دي مش متغطيه، لا انا عايزاها تبقى متغطيه. هحط في الحله دي يا حبايبي اللي فيها الميه لما تغلي. تعالوا نحطها مع بعض كده. بسم الله. اريح الحله كويس كده يا حبايبي. مستوى الميه يا حبايبي اللي انا حطاه مغطي مستوى الجبنه، يعني الجبنه نازله تحت والميه في نص الحله الصغيره اللي انا حاطه فيها الجبنه بتاعتنا. دلوقتي هسيبها كده، هرفع عليها النار لغايه ما تبدا تغلي جامد، وهسيب الجبنه بتاعتنا مغطيه كده بالحله، وهجيب كمان الحله غطا الحله ديت وهغطيه بالشكل ده كده.
هسيبها تغلي مع بعضيها كده لغايه ما تطبخ الجبنه، وهجيب سكينه واختبر الجبنه بتاعتي. اول ما تنزل السكينه بقلب الجبنه يا حبايبي والقاها استوت خلاص، يعني ما فيش ساعه محدده هطفي عليها النار، بس مش قبل ساعه، انا مش هختبرها قبل ساعه، هختبر الجبنه بتاعتي بعد ساعه. لقيتها استوت خلاص كده هنشيلها وهندخلها التلاجة، مش هنقطعها وهي سخنه، هندخلها التلاجة مع بعض لمده 6 ساعات متواصله. بعد 6 ساعات ان شاء الله هطلع الجبنه من التلاجة مع بعض ونخرطها ونشوف ايه شكل الجبنه بتاعتنا بعد ما استوت وطلعت من التلاجة كمان. تعالوا نشوف الجبنه بتاعتنا بعد ساعه. بسم الله. طبعا الغطا ده سخن خلي بالكم منه. بسم الله ما شاء الله. بصوا يا حبايبي السكينه طالعه نظيفه اهي ما شاء الله، معنى كده ان الجبنه بتاعتنا استوت خلاص اهي كده. انا هطفي عليها وهرفعها عن النار، بس مش هنقدمها دلوقتي يا حبايبي علشان هي لسه سخنه وطريه، لازم بعد ما تبرد خالص نقدمها، لكن نقدم دلوقتي لا هتبوظ مننا ومش هنعرف نقطعها. فانا هسيبها دلوقتي يا حبايبي، انا طفيت عليها النار اهو، هسيبها دلوقتي في التلاجة. هتبرد الحله كده شويه بعد ما اشيلها من الميه ديت، هحطها في التلاجة لمده 3 ساعات او 4 أو 6 ساعات بكتير خالص يعني. هسيبها في التلاجة لغايه ما تبرد خالص وتتماسك معايا، وهنيجي نطلعها من حلتها ونقدم مع بعض ان شاء الله. حبايبي نشوف الجبنه الرومي بعد 6 ساعات في التلاجة، نشوف اخبارها ايه ونقطعها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بصوا يا حبايبي من جوه عامله ازاي، مستوي تمام التمام. بس يا حبايبي ما تستعجلوش عليها في السوا. بسم الله. نخرط الجبنه بالشكل ده كده اهو. الجبنه طبعا طريه ما شاء الله عليها لانها طازه بالشكل ده كده. لو حابين يا حبايبي تضاعفوا الكميه علشان يطلع الارتفاع بتاع الجبنه اعلى مفيش مشاكل. بسم الله ما شاء الله. بصوا يا حبايبي عامله ازاي الجبنه اهي ما شاء الله، طعم جميل والله وريحتها حلوه خالص وناجحه جدا. بسم الله ما شاء الله. ولو حابين يا حبايبي تضيفوا اضافه من عندكم تحطوا حبه فلفل اسمر للجبنه وهي لسه بعد ما ينزل من الخلاط في الحله على طول تحطوا حبه فلفل اسمر، هيدي منافس كده حلوه برده ويدي طعم حلو. بس مش كل الناس بتحب الحاجه ديت الفلفل الاسود يعني عشان الاطفال لانه حراق جدا. ما تستعجلوش يا حبايبي على الجبنه وهي على النار واحنا بنسويها، يعني اقل ساعه تاخدها الجبنه على النار في السوا ساعه بالظبط علشان اختبرها زي ما شفنا اختبرناها مع بعض. كمان يا حبايبي في ملحوظه تاني علشان اكون صريحه مع حبايبي، الجبنه دي في المعون بتاعها اللي انا بحطه فيها لما اجي اقلبها بعد كده بتبقى لازقه من تحت، من القاع بتاعها بيبقى ماسك شويه في الالومنيوم او في الستانلس. بروح ماسكاها كده يا حبايبي واروح اسخنها بس على النار تسخين كده، احطها على شعله البوتاجاز واهدي عليها النار خالص لغايه ما تدفى، بس اروح جايباها كده تطلع معايا بالشكل ده اللي انتوا شايفينه كده علشان ما تلزقش وتيجي تخلعيها بايدك او بسكينه او بشوكه تتبهدل منك الجبنه وتبوظ. لا نسخنها كده نخلينا ناصحين كده وحبايبي كلهم شاطرين ما شاء الله، نسخنها كده ونروح قالبينها تتقلب معانا على طول ما شاء الله. بس ما تنسوش يا حبايبي في اللايك والشير علشان ان شاء الله يوصلكم منه كل الوصفات السهله السريعه باذن الله. والجبنه يا حبايبي ديت ليها طريقه تانية باذن الله هعملها معاكم تاني، بس ده لازم اشتري لها مكونات من بره، لكن دي كل مكوناتها في البيت. دي اسهل طريقه للجبنه الرومي، ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي طعمها ايه، وهي حلوه خالص ما شاء الله عليها، بس امشوا على الخطوات مظبوطه. بالهنا والشفا الحبايبي.